انك تسأل يا شيخ، بما ان عندك سؤال. ايوه. رأيت اني اسأل سألة واحدة من صدري. اها. سألت سألة واحدة من صدري. وبعدين؟ وبعد رأيت كأن البس نسوة اعطوني حذاء صيفي. ايوه. فضي. ايوه. فضي اللون. يعني هو كان رقمه 37، وانا في الحقيقة البس 40 يعني مقاس. ايوه. قعدت نقول للنساء، نقول لهم لا هذا الحذاء ما يناسبنيش، ما انا كيف بيجي علي في فارق في الارقام. فهم اصروا اني نلبسه، فلما لبسته سبحان الله دخلت رجلي وناسبت في الحذاء. نعم. ايه ناسبت الحذاء. وبعد نعم. رأيت سبحان الله وكأن سيدنا محمد اللهم صل وسلم عليه. وبعدين؟ صلى الله عليه وسلم. إيه، وكان وجهه نير وكان مسرور. نعم. مسرور مطمن، وكأن وقوفه جنبي يطمن فيا. ما شاء الله. نفس الوقت التفت وراي، التفت من جنبي فوجدت سيدنا عمر بن الخطاب. ما شاء الله. خلفي كأنه يحميني بيديه الاثنين، وكان يلبس ثوب بني وكمه واسع. نعم. هذه فقط هيك يحترس علي حراسه هيك. والرسول كان سعيد يعني. أيوة. ملامحه واضحه لي. طيب. ايوه هذه الحلم. طيب انت قلتي رقم 40 في الحلم، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. قلتي رقم 40 في الحلم، رقم 40 انت الحذاء في الحلم تذكرت الحذاء رقم 7. نعم. هل تذكرت الحذاء رقم 37؟ ادري يا اختي. الحذاء رقم 37 ام رحمه، ادري انك قلتي 37 الحذاء. قلت هل انت في الحلم ذكرتي رقم 40، ولا لما انت استفقت تقولي لي ياسا انه انت في الواقع رقم رجلك 40 الله يعزك؟ لا قعدت نتكلم في النص ونقول لهم اني رقمي نلبس 40. لفظتي اللفظ في الحلم. لفظتي الرقم في الحلم صح ولا لا؟ ايه نطقت الرقم. هل ساعدتي احد في الفترة الماضية في تفريج هم او تيسير امر كان صعب عليه؟ يا شيخ. ها؟ ساعدت يا شيخ. ايوه. اول شيء انت متزوجة طبعا، علاقتك مع زوجك كيف؟ متزوج. والله في مشاكل يا شيخ كبيرة. في مشاكل صغيرة. شبه انفصال. كبيرة مش صغيرة. يعني في اتفاق على طلقة اولى؟ حاليا منفصلين، احنا لينا 3 سنوات. في طلقة اولى طلقتي ولا لا؟ لا. طيب زوجك من شو يعني ما دام عاقل مش حاب يطلق، يعني ليش ما يراجع نفسه ويحاول يصلح؟ لا. ولا انت اللي ما تريدين يا ام رحمه؟ لا والله هو اللي ما يريدش، يعني ما يحبش يعطيني حقي في الطلاق. ايوه طلبت الطلاق منه كله، لكن هو رفض انه يعني. فاهم. دخلتي احد في الموضوع؟ دخلتي احد في الموضوع من اهلك؟ اكيد اتدخلوا كثير يعني من اصدقاء من اهلي. طيب شوفي، رؤيتك للنبي محمد صلى الله عليه وسلم هي رحمة من الله ودعم يأتيك من الله سبحانه وتعالى ومساعدة. رؤيتك لعمر بن الخطاب رضي الله عنه هي دلالة بأن هناك من سوف يقف معك وقفة جيدة، رجل قوي، شخص قوي أو ذا سلطان في البلاد، في أهلك أو في جماعتك أو في الناس اللي تعرفينهم، سوف يقف معك وقفة قوية ليساعدك على المرور من هذه المشكلة أو هذه الصعوبة. وضع رجلك في 37 وتيسير الأمر، إنه رغم أنك أنت مستصعب الأمر ولكنه سهل، دلالة بأن الله سبحانه وتعالى رغم صعوبة أمورك سوف يجعلك تتأقلمين معها وييسرها. أما كلمة كحة التي قلت بها فهي تفريج هم في الصدر، ذلك دلالة بأن الله سبحانه وتعالى سيثبت أمرك ويقره، والله أعلم، إما طلاق وإما أن يعود. ولكن ما هناك في قلبك من عذاب وتعب ودعاء لله سبحانه وتعالى قد خرج وقد وصل لرب العالمين، وسوف يهون أمرك ويهون، وهذا بفضل الله سبحانه